الإيمان وأكرم الله المؤمنين بصيام شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من قدر المقام الرحمة والرضوان وبعدهم دخول باب من الجنان كما أخبرنا نبي آخر الزمان إن في الجنة قابل ويقول لقادره ريان لا يدخله إلا ساعتهم شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من أنزل القرآن على نبينا في أشرف ليلة من ليالي شهر رمضان وجعل قيامه خيرا من قيام ألف شهر بالعدل والإحسان وأرسل فيه الملائكة لتبليغ سلام